Antivirus، ما غاديش نقول لك كاين احسن antivirus، حيت هذه المسالة ديال احسن antivirus c'est du marketing. ما كاينش احسن antivirus، لانه les virus كتلقى على حساب ال team. كاينه team اللي كتلقاه هي الاولى كتحطو في ال update كتصيفطو، كاينه team اللي تكون ثقيلة شي شوية عاد كتلقاه عاد. ولكن الفيروس دائما كتلقى مثلا انه مكريبتي على مثلا Avast و Avira و Kaspersky، ولكن مثلا ما مكريبتيش على NOD 32. اذا NOD 32 يقدر يلقاه ويحل لك المشكل، ولكن Avira و Kaspersky ما غاديش يحلوا لك المشكل، فهمتي؟ لانه هو مكريبتي عليهم، يعني خصهم واحد شوية الوقت عاد يوصل ال mise à jour عاد. فاحسن antivirus ما كاينش، ولكن انا في نظري ممكن انك تانستالي اما Avast اما Kaspersky اما Avira، mais ما كاينش احسن antivirus. علاش؟ لانه une fois كتحسب ان كاين واحد الفيروس، normalement خصك تبدل l'antivirus، حيت l'antivirus هذاك الفيروس راه مكريبتي عليه. يعني كنتي نفرضوا مثلا ديال Kaspersky وخليك فيروس، ما كيعنيش ان هذاك l'antivirus راه عيان، راه تيعني غير ال team ما وصلاتش ليه. فالحاجه اللي خاصك دير هو انك تبدل هذاك l'antivirus، دير شي antivirus اخر وتعاود تسكاني ال PC ديالك. mais هاد جوج الحويجات ضروري خاصهم يكونوا عندك. خاصك تفرق ثاني ما بين antivirus و internet security. ملي كتكون كتخدم واحد ال PC اللي فيه الانترنت، خاصك تانستالي des solutions، les antivirus كلهم كيوفروها لك، تتسمى internet security. ديما غادي تلقى مثلا Avast Antivirus و Avast Internet Security. الفرق فينا هو انه الا كتخدم بالانترنت، اذا كتحتاج ادوات اخرى انك تشتغل بها من غير l'antivirus.